السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذه هنايا في ال marché ديال سطا. ال marché ديال سطا تيكون نهار الاربعاء والسبت، mercredi et samedi. عندكم هذا les pales هنا هكا 10 يورو. Allez, ديال الجرانيت. Allez, 1 euro les parfums, mesdames. غزالين. Allez, 1 euro, 1 euro, 10 يورو قالك، 10 يورو. 10 euros ceux-là. Allez, la couleur هادي 10. Allez, 1 euro. Trois marmites, c'est l'ensemble. C'est l'ensemble. Ouais, 80 Combien? euros. 3 poêles. 3 poêles et 3 casseroles. Diki, 3 gamelles. Allez, 1 euro là. 80 euros. 80 euros. 80 euros l'ensemble. 3 gamelles هكا و 3. Allez, 1 euro, 1 euro. عندكم هاد les boîtes هادو ديال les pâtes، ديال le riz، ديال هادو كبار، 7 يورو، 4 يورو. عندي بزاف هكا تاع المواعن. هنا عندكم هذا les chaussures هادو 34 euros magasin, ça, les gars. 34,99 magasin. C'est la marque تاع لاهاي، 10 يورو هنايا حطوهم، 10 euros déstockage magasin، déstockage magasin، حطوهم هنايا في ال marché 10 euros. 10 euros، 10 اورو. C'est pareil. هادو تاع enfant حتى هما 10 يورو. Allez, 10 euros, madame. Allez, 10 euros, 5 euros, madame. 10 euros. Allons-y, allons-y, allons-y. عندكم هذا الجلالب هادو فيهم القبيه، شفتوا هكا تاع المببره، هادو 25 اورو. شفتوا فيهم les strass هنايا تاع الطرز مطروزين مع les strass، فيهم les tailles هكا، فيهم القبيه، 25 اورو، 25 اورو. شوف مطروزين ومعاهم سميتو هادو 10. هاد la robe هادي 10. وعندهم même حتى العبايات، شوف العبايات 30 اورو، 30 اورو العبايات. عنده بزاف les robes، عنده 10، عنده 15، عنده 12. شوف عنده même هادي مع السروال، مع السروال 15 هكا. هاد البيجامه هادي هذه بالسروال تاعها هكا فيها الفتحة هنايا شوية في ال côté ومع السروال، هادو 15 اورو، هادو 15 اورو. عنده هاد les modèles اخرين حتى هما 12 هكا. هادو كاين الاخر هذاك le noir والاخر 10. هذا الموديل حتى هو 10. واش كانوا ما داوش منهم وما قلبوش منهم. هذا حتى هو 10، 10 اورو. شفتوا 10 اورو. الاخر 12، هادو 12 اورو. شفتوا هكا بلا ceinture، فيها هكايا la ceinture ديال المببره. 2 euros. هنا عندكم هاد les bottes هادو هكا. Ça et ça, c'est pareil. و les filles فيهم في noir، في البيج. شوف هاد la couleur هادي. Noir, noir. Juste. هادو 15. عندكم هاد les collants هادو تاع ال cuir، فيهم في ال marron، فيهم في noir. هكا les collants 2 euros، 2 euros، 2 euros. هما هنايا كاينين فيهم بزاف ال marron و noir، deux couleurs، فيهم deux couleurs. 5 euros. عندكم هاد les plaids هادو deux places. 5 euros, 5 euros, 5 euros le panneau, madame. 200، 230، deux places 10 euros. Allez, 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 allez. Deux places 10 euros. 5 euros, 5 euros, 5 euros le panneau. Allez-y, allez-y, allez-y. جوج بلايص 10 اورو. Allez-y. Allez, allez, هاد allez, les allez, plaids. allez, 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 allez. غزالين. Ça fait 8 euros. Allez-y, monsieur, madame, allez-y, monsieur, madame. هنايا عندكم هاد les capes هادو 5 euros، 5 euros. فيهم هكا في الروج، فيهم في ال marron، فيهم في ال violet، فيهم في noir، فيهم 1، 2، 3، 4 couleurs، فيهم 4 couleurs: marron، rouge، violet و noir، 5 اورو. هنا عندكم هاد les robes هادو، هاد les robes تاع الصوفة 15 اورو، طوال حتى للركبة. هاد الموديل، هاد الموديل في ال rouge brillant، فيه هكا بال capuche. Haute qualité, haute qualité. هكا بلا capuche وطوال كلشي هكا في ال gris، كلشي 15 اورو. هكا فيه هكا الفتيحات في ال côté وال col roulé، 15 اورو. الموديل اخر شوف 15 اورو tout، 15 اورو. هنايا عندكم هاد tissu هكا perlé هكا تاع التكاشت، فيهم perlé هكا هنايا 70 اورو. 70 اورو. فيه هكا في الالوان les tissus تاع التكاشت هكا في البيج غزال 70 اورو. هكا في ال bleu هكا منبت بالعقيق. هكا بالعقيق. هاد la couleur اخرى الغوج 70 اورو. في هذا الموديل هكا تا هو pareil 70 اورو. هاد la couleur هكا فيه les couleurs غزالين 70 اورو، 70 اورو. عنده هكا حتى الساري، ساري هكا 35 اورو، 35 اورو الساري. إسا 120 يورو هذا، هذا الساري 120 يورو، 120 اورو. عنده حتى تليجة، تليجة 15 اورو، 15 اورو. وجوهرة c'est combien؟ هاد المبوبرة ديال الجوهرة 18 اورو، 18 اورو. هاد جوهرة تاع المبوبرة 18 اورو. لا هنايا عندكم هاد المليفة، هذه المليفة الغليظة، المليفة الغليظة 3 يورو، 3 متر ب10 يورو. فيها هاد la couleur bleu ciel، في الموطارد، وكاين في الموطارد وفي ال beige. C'est 3 couleurs؟ Y a que 3 couleurs؟ مليفة oui, 3 couleurs, noir fini, bleu fini, comme ça. قال ليه 3 couleurs tout solde. Après, il y en a là-bas avec le rayon. بقاو ليه 3 couleurs دارو en solde 3 متر à 10 euros. Au lieu de 15. Au lieu de 15 euros, 10 euros. هنا عندكم هذا السوايع هادو les montres هكا 10 اورو مع ال bracelet 10 اورو. فيهم homme وفيهم femme 10 اورو، 10 اورو. فيهم تاع النساء وفيهم تاع الرجال. هنايا عندكم هذا l'ensemble، هذا le pull، la robe مع le gilet تاعها، la robe مع ال gilet هكا. Le gilet فيه les poches 30 اورو، 30 اورو. وفيهم الالوان، فيهم الالوان، شفتوا الوان، فيهم الالوان هنايا الكري، البيج، النوار، الغوز، البلون. كاينين حتى les gilets بوحدهم هكا هكا، عراض تاع الصوفه. تا c'est combien؟ هادو 15 قالك 15 اورو les gilets بوحدهم. Bonjour. كاين هذا طويل la capuche هكا تاع الصوفه، وهذا تاع الصوفه بحال جلابه، gilet بلا capuche طويل حتى لتحت غزال. هذا c'est combien؟ هذا 20 اورو قالك. فيهم les poches، فيه les poches غزالين. ها هو الالوان اللي فيها، 30 اورو gilet مع la robe غزالين. عندها même les ensembles، les ensembles هكا السروال ولا le pull، السروال ولا le pull غزالين. هادو 25 اورو، 25 اورو l'ensemble. وعندكم هذا حتى هو l'ensemble هكا هكا، la robe نازله طويلة مع السروال، مع السروال غزاله. شفتوا la coupe تاع les manches كي دايرة، la couverture تاع la dame هكايا، la coupe تاع les manches 25 غزالين. فيهم الالوان، فيهم في ال gris، فيهم في ال noir، ال marron، ال rose غزالين. شفتوا l'ensemble 25 اورو.